Money talks. Money talks. راحت شيماء دي، انت هي شيماء؟ ها، انا هي شيء. اني بسواردية جيت ندير nettoyage de peau. هي وكي بسواردك عادي ديري nettoyage. اول خطوة بديناها لياسمين انه نظفنا لها وجهها ب un gel moussant à la base de la vitamine C، وهذه هي la musique اللي رايحين تسمعوها وانتم ديروا في ال nettoyage de peau، حرفيا جلسه علاج نفسي. بعد ما نيتواينا لها وجهها très très bien، درنا لها ال gommage باش نحو لها اثار ال make up parce que هي déjà modèle، الغبرة تاع برا نحيو لها les cellules mortes. المهم بعدها خليناها تحت la vaporeuse كيما هكا. كي نقول لكم جلسه علاج نفسي، حرفيا جلسه علاج نفسي، جاية ديري nettoyage de peau en même temps قاعدة تستمتعي. بعدها نحيت لها les points noirs، الحب رقيق اللي تحت الجلد، ناناني نانا. درنا لها الماسك الاول، c'est un masque purifiant اللي راح يفتح لنا la peau، ينحينا كامل الحروق تاع الشمس، ينحينا اثار الحبوب. المهم il est magnifique. ودرنا لها des masques اخرين hors caméra، ماشي لازم نورو لكم كلش. Next درنا لها ال masque ال deuxième، ودركا جا وقت محفزه الكولاجين اللي معظمكم حاسبها anti-rides، mais هي ما عندها حتى علاقة ب les rides، فيها des vibrations اللي رايحين يحفزونا الكولاجين تاع la peau وين يشدونا البشرة temporairement. سما عندكم فكرة خاطئه عليها. بعدها وصلنا لمرحلة les sérums باش نحطها تحت le masque LED. شوفوا لي le massage هذا دائما obligatoire في اي nettoyage de peau نديرو، parce que هو في حد ذاته راح يحفز لنا الكولاجين تاع la peau ويعاود يرجع لنا le glow والنضاره la peau تاعنا. اخر مرحلة اللي هي les masques LED، حطيناها تحت les masques LED هكا باش نرونفورسيو هذوكم les sérums اللي درناهم لها، وهذا هو ال résultat بعد ما نحينا لها le masque LED. بعدها حطينا لها l'anti-soleil bien sûr، parce que البشرة راهي نظفناها، لازم علينا نحميوها من الشمس باي طريقه باش ما دير لها حتى des taches. And this is the final result. شوفوا لي ما شاء الله ال glow راهو باين من هنا، جا وجهها يهبل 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 ونضاف على الاخر. والله ما حطيتهاش فيك، والله تعرفي قارمه. يا حلوفه يا حلوفه. والله يا شيماء، شوفوا عاد تقولي لها beauté تاع بيبي، عاد الحق ما تقوليش بدلتي لي la beauté. والله. مش قلعتيها لي وحطيتي لي واحدة اخرى. انسوابك هذا انسوابك. غلطه لا. Magnifique، عبيك ال glow يبان من هنا في المراية. يا بنتي انا قاعد نحس في وجهي bébé. بصحتك يا قلبي. غلطه لا. بصحتك. يعيشك.